النهارده بتحل ذكرى رحيل اثنين من اعلام الموسيقى في مصر 10 سبتمبر، مش مصر بس، مصر والوطن العربي. رياض السنباطي الكبير العملاق والاسطوره سيد درويش، اشتهر الثنائي بتلحين وغناء العديد من الاغاني المهمه التي تبقى في ذاكره هذه الامه. لحن السنباطي عشرات الاغاني لكوكب الشرق ام كلثوم، بينما اشتهر درويش بتلحين وغناء ابرز الاغاني الوطنيه حتى لقب بفنان الشعب. نترككم مع هذا التقرير، إلى اللقاء. Thank you.